نجيب لهم اياه. ما بحب يتنغصوا ابدا، ما بحب الولد يتنغص، حتى لو ولد مش ابني وشفته استحلى شغله بدي اجيب له اياها. عندي كتير الاولاد نقطة ضعفي، نقطة ضعفي الاولاد، ما حدا يسألني ليه، لأنه الولد بريء. أهلي بيصرفوا علي، عندي أهل مسافرين. أهلي بيصرفوا، أهلي بأستراليا، عندي سلفة لأختي وكلهم بأستراليا. شوي بس ياسين يا عمري. غريب هلا فيك، هلا يا عمري. أنا طفل، ما قلت لك، بعدني قاعد بقول لك إنه كل بتتبنينا بتتبنينا، كل ما يشوفوني طالعة لعبي بيقولوا لي بتتبنينا. انتوا كبار خلص بتدبروا حالكم، بس الصغير حرام كثير. انا عن جد كثير بحب الاولاد. لازم الولد يتدلع مثل ما انا تدلعت انا وصغيره. كوكو قوم جيب لي الكرسي اللي عند الهيدا، روح يا عمري. عمري 34. مفطوم. يا الله ما أهضمكم. تاتا جوزي. هلا هاي لك الحشريه، انه مثلا من وين عم تصرفي، يعني انه هي بدها تعرف انه كيف شو بعمل لاجيب مصاري مثلا، هي مش عم تسال انه كيف يعني بدها تعرف حشريه، مش انه عم تسالها عن نيه سليمة. انا بعرف حتى لو بال comment اذا الواحد نيته سليمة ولا لا، يعني عينها ضيقه. ميشيل شكرا يا عمر.